الفيديو شوي ده مش ورا قوت زلام شلو شهادة خوا أسف هالشيء كذا ما خلاص كي زلام العراق تصدقيني وكذا ما أنيا ألمانيا زلام شلو شيء نجيه اعتراف كرني ودوران بحتاج توديان كوليك كرم مو زلام شلو كاربي بتاع جامعة والجامعة كده بخوندي الألمانيا وشتش تلبيش هيا مش ورا بحتاج توديان كوليك كرم مقول لازم تش توديان كوليك بكا دوران مش وراكم مقول فيديوهات ده مقوازي بحتا أوان جامعاتكم إتهاجزلام كاربل بال استوديوم كوليك بخوندي والفي فيديو ده أزي ورا وان جامعاتها هموكا بيجم وجورا السر كمبيوتر هموكا جوار ورا أوكم وشتشي لازم الجامعة ربشيني و كانجي فاد بيت كورس البال هيا چند تولي وف جامعة كذا بيجم هموكا بتنين شمارا تشتي مهمي السر زي هموكا جورا بيجم تمام وجاء من هسر كمبيوتر الفان جامعة نيرن أمين قلبري جامعة دفاع خوشو لديس مثلش تاندس اف ها ام اول پول هایما نزدیکی کلنا دوره 10 دقیقش کلنا دوره 12 دقیقش بانوفا کلنا دوره و از جواره بجم كات تشتي زلام مرض وزلام تشتي تقديمت كو وتشتي وسانه البول هايم اف نفيس هو صار ستوديان كوليك رايا البول هايم بجست ستوديان اورت بول هايما كان قد بدأ المحيانزل نوفمبر بدأ دست بيتكا 2018 چند التولي درجة ستوديان كوليك 15 ماهن و اف ستوديان كوليك اشتلا جيارة ما قبتناش برداد حق ده تمام وفيجا اف تشتي ديترين وكا كذا في فان تشتا بخواندي دا ستوديان كوليك در اف ها ام was bitten wir an ja hat stehusana auf khachi tali da kontakt und bewerbung zam khachlo bewerbung bekal bavan del servi lidi die Bewerbung ist ganzjährig möglich. Ne? Hierzu bitte das Bewerbungsformular ausfüllen. Also Bewerbungsformular ausfüllen und an das auf E-Mail schicken. Auf E-Mail وانا ikazame jarashini dora kazama auf ورقة خداقرت يعني من هول في ورقين يرن جاكي كامل تشيل فرده أفقالك هم وقت زام تقديمي في جامعتك تشيل باب جامعها كتالين ري قسم كورسيتها و ام ها تشنيك ها و ميديسين ها ازي سريع السراتشم داغلاكي دريج نبيج اف نافوت شتوت خوزامي وان شتاون هم قداغري هون وان هم كاش خبر زان نافي مدرسه تا وشتو وساني هم كان فيسنا وفتشتي ديتر جيفن فور هاندن بيته folgende Dokumente einreichen je hakaftisht haben وان تشتاجي بشينا Leistungsnachweise der Universität des Heimatlandes زامي شهاده خوا صفحه 12 شينه و زامي كوبيا كيجي اوكا افو زامي كوبيا كيجي فير اوكا بغلاو بيكتي سوغنيس كوبيان افو افج مرا زامي فيشينه زامي شهاده خوا صفحه 12 زامي بشتي زامي العراقي صدقاني زامي الالمانيا شانديا اعترافي زامي فيجنا اصلي شيني زامي وكوين نسخه كزامه ترجماني زامي با الاصل ده بهوداك دركش المانيا زامي وكا صدقيني الباوان زامي صدقيني دا نسخه اصلي دا وكا او نسخه او كشهاده اصلي بي دا وقت تجدر كرشان بجن تماما شهاده اصلي البافيه دا اجبر دا كتا بوستوان شان يتشتكو كون دا بوجي نسخه بين نا تا اصلي باتميني تشتا همو كات نسخه شيني تشتكي خوي اصلي ناشيني همو نسخينا شهادات 12 تشان كل خب النفان اجبرها في الجامعه دي ترجي زام كاريفان الجامعه دي رجي ربشيني هنا كان نوصل واضح في نظام تشبشيني اشبراخ ناخوايس بي 1 oder höher لازم اقل شيء بي 1 زلما هبيا بالتل ولمسلاو في زلما سي في زلما لازم تدريجيا يقنجيو قريبه وكوبي ديس باسس كوبي كيش باسبورت اخو فش غايزه اوسفايز اخو غايزه باس اخو ان ديجيتالس باس فوتو تصويرك افان باسبورتا جواز زلمي ويجيكا وزامي فانتشتام كاب ايميل شيني زامي ويجيكا اي فورا كده افن تالت ستيتل شي اقامة الباز لامايا اقامة 3 سالة اديترا زامي ويجي راشيني وي بيشايدن وزامي دورا الفيدري واقعيني وفي تاريخ تمام وكا كوان غوتي زامي جفي ايميل راشيني هاف ايميلا زامي جي راشيني تمام
ودورا في سوالو او ديترين هادشي سوالج فان ديتر كتن مثلا فان ستارتد ذا كورس او فيلان قد دور داس بروجرام چندي انا او كانش داناخشتو ديرين بيتش سوالات ديتر هبه حاجات سليدا واشترى اوكا مثلا زي بجمتشي في كانش مش اف ماتي فور بقايتن امتحانا ماتي نا اف نافي كتابك و بجتسم داونلود او فيل داونلود داف كتاب داجي كذا مش خل داونلود وشي دي ترما اف سوالات كزام بيجي بنزام قلت سوالج فان هموكا ازي صفحة ادفان جامعة هموكا جوارا كما صندوق الوصفة فيديو ده وزي كما تعليقات بريجي ده جوارا ده هون راحت كاربنش قبل بنا صفحة جامعة هون شخورا اللي بنيرن من عافيم قال وقتي بيدا وبكن وهون جي كان شخورا اللي بنيرن هون سوالا قواتي سوالا وزا بفي هون اللي بنير تمام وكأف مثلا هو الامتحانات البافان امتحانا نوع فيزياء جي إضافة كرينا امتحانا كفيزيك جي إضافة كرينا بري بس ما تيو دوجبو نوعان فيزيك جي أو كريا كزام شخص كخت فور بغايتونجي بس لامي تلفونا وان كدا زام قاش تأكد بزامي بجي تش امتحانا أوف نامي تيستي تشو تشهايا دا قاش نوف أف داونلود دا تشهاينا جي بوخ ام فولونج أف كتابك بيجي شخورا أو بكاش بر ماتماتيكنا كتاب تحضيرات ماتماتيك في كتاب شخورا أوكا وبيجي تشتديتر جو كتاب شخورا بخواندا تنكاري بو كتاب بخواندي ورا موضوع الانترنت ده بخواندا لو يوتيوب وان ده تكاري أوكينا أفور بغايتونك أنشتوفونغستيس ماتي أف مثلا فا ماتماتيكا شو وقت أف نامي تيستيز لاما يعني في صيغتي تقريبا أو ثانية أنا نوبريت تشتي راحتا أوزان قيمة إكس وان درتيني تشتي وسا راحتا دورا تي دورا لوغاريتما ودورا كوساين و تانجنت و يعني فتشت أساسيات في جازي بجم كانوا هاتي هاتاب يعني زي تسحكريات هاتاب بدهي سحكر وتي داخل بنا شرط تماكر بس بيجنجاكي هاتاب چندي كتا همو كرنت مية بي بس وقتني نظام همو كاوكا وانزي بزلام ناجح بدازام كاربي وكا أساسيات البزلام هابي أفا ما تيبو ستيفانش خورا حلقياتي تشباك ديفانش ترى بشرحيني كتا لازم في وكفان موضوع أقل شي تزانبي يعني تبز فان زانبي حلقي تفان موضوع حلقي وقتي وها تزانبي قيمة إكس داريني إكس يساوي تلفردن في سي ومثلا لغات نيفيتشيا أو لنيفيتشيا أو أف فونكسيونن أف دالينا تمام يعني لازم تزام فانشتاون سارة بشزلام زانبي تمام وأف جدي أف كابنزين أوني تاش نقاش نتسولوزن حاسباك البازلامانينا نورمال فايزي الألمانيا الرياضيات وان زام كاري حاسبي وقربا بس وقت زام أف نامي تيستت كت امتحانا أبريكا زام امتحانا قبولي بحاسبه تازان بزام چندي سريع أو تكو چندي سريع حسابتك تمام أف ماتماتيك بو أف تنسى داونلود مريدة أفا فيزيكا فيجا وكفا امتحانا أفوزيكا Grundlage هنا وكا wichtige Themen zur Vorbereitung auf den Einstufungstest أو Aufnahmetest mathematische Grundlagen wie zum Beispiel Additionen von Faktoren Umrechnen der Einheiten مثلا زعما شلو وحدة طبعا بحاول اني افتلو زعما وكا اديسيون فون فيكتورن وقتي نظام از عربي مش بلا كتير تشلو لو فيديو كا سحما زلام زايد وناقص وياك ودو بك ماتماتيك ديناميكنا اف كريفتي في قوينا زعما شلو مثلا انرجي ارهالتوك لاجه انرجي كينيتشه انرجي افتشتي وسانا كينيتشه انرجي وقت زلام بازدا اف طاقه حركيه ومثلا هتجاوي سرعه بطاقه حركيه هنجي هيا هتجاوي لاجه انرجي هتجاوي هو هتجاوي بلنتيك هبه هنجي لاجه انرجي تشيد بي قانوناوي ام جي هيا قانوناوي ein halb ام فوق كوادرات هوني لازم زمان زاني بامكان السر انترنت فان بخوانده وفي الكتريسيتيتا اف الكهرباء اومشس جيزيتستا افتشتي هري مهمترين وكا لازم زمان زاني سوزام جيزيتس فيدا شتيندي تمام افا فيزيكا
وتشتكى بهم كان تلفونات جامعي بكن هوجين شلواهن فيرا ببايفين كفوان جيتيتي كت حي بكي عادية كزان نزان بالماني جي قنجا زان بو هميو كلاكي عادي وقت زان بيانس خلاص كربي شبراو زان زان تشا الماني جي تخوندي بزان بيت سفاي وسي انس الباون خوندي وكلاكي عادي زان نزان بيتشتكي يا زان غلط بيجي تشتكي يا او سلا صحينين زان شرطو زلام خو بلفيني زلام حركي تشي بكن هو زي سرفان صفحة هم كارا شم هكا هونش باخد تشتاونا كنو هون خوانا لفينون بازنا نفرو تلفونا فرناكن از نكارم تشتاقي ورا بكم نكارم وبيد مجانعة ازين هو سريع السرفان راتشم جبر منافي بمنا 6 دقيق قالك صفحين تمام. المهم لازم تشتري وكا حافظ باز لعمات دست بي بكا وتشتكي ورا نافي غير هون فان كورسا دست بي بكنو هو دوران كان جامعي ده وقالك كيف عمليتي كم هتا سالة قديمة بي سي تشيل مديد اشتوديان كولي خلاص كلي وقت جامعي تمام. و أمينا في جامعة ديتل أمي أف جامعة بولهايم شو أف جامعة هانوفر لابنس أونيفرسيتة هانوفر أنا أمينا اشتوديان كوليجي زين هرجوكم تزوم اشتوديان كوليجي أف اشتوديان كوليجي ويا أف اشتوديان كوليجي وينا أف ترمينن در Aufnahmetest Wintersemester 2018-19 nur für die Fachrichtungen TG und S findet am 4.9.2018 statt. أفجأ T و G و S البعضان هاي هتجيب في قسم كيفان بخوندي شبراخن بخوندي يا تشتكي بقسم Geist Wissenschaftler بخوندي بنيفيتشيا T بخوندينا وفجأ في ديترين أفجأ الشاري مهانهن ودست بيكا auf Aufnahme testen. Und wird Fachrichtung geht M und W finden 6, 9. يعني الشاشة معنا. أفجأ هون كان فان معلومات عن شخورها ممكن بخوندنا كان هاتي دورات هاتي الدوج أف دوج كات هاتي ماتماتيك تشخور لينيري فان تشتهموكا نو أفجأ في إنهوف Anforderungen geht أفت Aufnahme testen لازم تفان موضوع عزان أفجأ فان موضوع لازم إنه يتنكا شنكا راح ترين إنه الجامعة هنا الجامعة تشكي شنكا راح ترين هون لينير نجاكي وما زيجون هو في تيستا كي ماتماتيكا جاكي ميل فينيرنو ميب عادي ترى كما قارنا أنا جاكي أو قوات تقريبا مستواكن بس هنا جي إنه برلين تشكي هنا بزحمة تيدينا أوف كاب إنه أوف ترحت هن هو أوف تشكي وكا فيزيكال شي نيف ده أبجي أورنن زي جوان أورنن بكان در Größe nach يعني كيجي كتشكترا مثلا ist die größte مثلا كيجوان كتشكترا كيجي نيفي كيجي مستري وكيجي نيفي وكيجي كتشكترا هاجوان رقميتك مثلا 4/9 8/19 هوسا و berechnen sie x und y وجات ودين هول أبولهايم دا كان هم الفيا أبولهايم نيري وكا أف نفيسو ونبو هاتي بجيز نفيسوانز قال كيف يمنا كم يا نزان بخوان أو هو حسب دراك إسلامي تيك زمان نفيش ويدري در كيف أف بس غير إسلام يعني بس لام تشكيش معلوماتي فين بكا تمام من دي سافي دري ولينير يواتشلوا هونيش خورا أزي اللينك هوانش وراكم هين هو فيزيكاليش أنا وكاف أف سوالات فيزيائينا أو خلنا قال كيف زحمة اليوتيوب جدا هاي تحضيرات أزام تحضيرات استوديوم كوليج اليوتيوب جدا ياك عرب هاد شرحيني أو قال وقت مننا براسي مني شرحان برا جوارا كيف عم تهاتي مني فيزياء ورياضيات أو شرح كربانا في استوديوم كوليج هانوفر بو أونيفرسيتة جامعة هانوفر بو أم في جام أتشمج جوارا شان هونش خوار لينير هوني تلفون أوان كن هات شلوا وشخوت قالك الفردة كو في هون وقت خو بنيتي أمش فيت حاولنا استوديوم كوليج هامبورغ استوديوم كوليج هامبورغ فيجا في قسم الباوان جي أو تي أو إيما وفيا هونش خوار لينير نفانش تاون خواندن من عفيز قال وقتي ببم وهمو تشتيت إيدايا وترمينيت وينا تمام ودرا همو كحكي صفحة لينير مثلا أف بيفير بونكا تشيل بيفير بونكا أو تشلو خو بيفير بن بكي أف تشتيل فردين في سيزام تشلو خو بيفير بنك بكا وغير تليبنيري تشخورا أو كي أو قالك راحتا أمينا حاولنا جامعة ديتر أمي حاولنا جامعة بايرن منشن نا
إنه أفهم من شنو بيجي كتب بفيت الجامعة كشت الولاية بايرن ده بخوندي بيجي زم كاري تلفون هون بقى زم جيس كارم وكا ألمانيا همو كيس دورة تقديم بكم أو خب عليم زم كاري بس خو عنو ثاني كوتيا كزمان شهادة ستوديو كله وكل هاتي جامعة ألمانيا همو كأفي زم تشتي كا نو وأفتشتد ويجي كنا مثلا هو أفور أوزيتسونغن أفور بغايتونغسكورسن تشتمو كل فرده هنا ونهوف بيفيربونكا تشتمو كديدا غير تشخورا ليبنيري تي أمهمي في حولنا الجامعة بادربورن جامعة بادربورن أفاتي دينا أف ستوديوم كوليجيويا قسمي تي و إيفي كورس أوتكن و دوج كورس جدا حتى A1 حتى بسي 1 يعني هاتي وان هو نتشو بي دوج كورس و بفي ستوديوم كوليجيويا كافي تشاش A1 حتى B1 البا جامعة الجامعة بقدر تشيكو دورا ستوديوم كوليجيويا خوش دست الباوان كان هم هانا قسمي تي كورس نا مال سالفي أوكي كده 100 كمان ساليدا تشتوي مثلا في مواد زامي خوندي تشتو همو بسايتي دين فيسينا نا وزامي كار بدورا تشدي بخوندي و اف بي فيربونكا كان هو لينيري اف بي فيربونكا زامي شلو اوكا اسي فيجا فيرجوكم زي صار جوكم تمام المهم نفسها كم جوارا كوتي تشتهمو كيتي دا غير هون شخورا اللي بنيران وأميج في جاج في حولنا جامعة ديترا برلين فراي أونيفرسيتيت برلين أف جامعة ديترا رجع في نهار تشتهمو كل فيدرا زي في جاكر جوكم دام قنج صفحة وان ببين هو في ستوديوم كوليجا ماخد في تفادوتشي هوخشولنا مثلا تدريت تشتي هافا تشتهمو كل بشتهافي تاتلي ميري أف ترميني أف مستقلاوزوغن يعني نموذج أف بيفيربونكاتايا أف شوية بونكتن تش كورس دا شوية بونكت كورس فيستلونغس بخويفونغ امتحانات هر تارينا وكامتحانات سريت سالينا ستوديوم كوليك كذا ما أو خلاص كرن دور زام كذا من لوان ناجح وزام كاري بجات جامعة أو تقديم جامعة بك وقسمي خب باندي وهاتي وافي سؤال نو هابن نو هزفان تشتاوش ورا سريع او كما هاتي سؤال تشتن هابن وتشتك في مناك يا هون المدينه جوان هون كارن مرات تعليق دا بنفيسن هم بيجن ما فتشت في مناك يا مليونير ما وكرش برمد في هون جيجا كي خو بحر كينن مدفي زانم هكا هناك هينا دفين تشنيتي انا نا ومن الجامعه ديتل افجيكا برلينا اف تي او افتشنيش universitatea برلينا نا كتا هاد لينيري تشتمو كل فرشي دايك انفيسيانا غير تشخورا ليبنيري و مثلا فوق جيفلوشي فاس إست داس وكلاكي راح تغير زام تلفونوان بقى تشكي كورزي تغير شخورا لبخويفونكن ليبن إن دوشلاند ترميني تشتموكا تمام و أمينا في جافيا دي ترجي أفش جامعة أش برلين سي جامعة برلين ده برلين قالك مثلا سي جامعة دوان ستوديان كوليك جدنا أف Hochschule für Technik und Wirtschaft Berlin HTW Hochschule für Technik und Wirtschaft Berlin أفجيك ستوديان كوليك ده في جات لينيري مثلا تشقص ميتا وهات شتي وسات شخورا وكي اف مش ورا مفهمو كساج نيف قرتنش بان مكو كحتي اون هالبرلين بي خوش تراجر البرلين او بقدمياتي نيزيكي كون بيل بول هاي حتى سوالا كابي وتشتك في مناكري يا تشتكي او بيو يا بفيت تشتكي بيجامج مرة التعليق هذا بنفيسن وهات اسكارم زي مساعدة وكم ان شاء الله وخاتيو حتى فيديو كدي تري باي باي